ومن باريس معنا الأستاذ المحاضر والباحث في قسم الدراسات العربية في جامعة باريس الدكتور الهواري غزالي. تحية طيبة لك دكتور. البيان الجزائري لم يتوجه مباشرة للحكومة والسلطات الفرنسية، بل خص باتهامه اليمين المتطرف، كما أن بيانه حمل نوع من التبرير والعتب أيضا. هل هذا يدل على أن هذه الأزمة ذاهبة إلى تصعيد أم أنها ذاهبة إلى حل؟ لن ندري حتى الآن، ولكن حسب التطورات التي نشاهدها تقريبا عن كثب تبدي عن نوع من التوتر الذي بدأ يهدأ قليلا ما، ولكن لابد أن نذكر تماما أن الجوهر في الأساس ليس هو مقياس هذا التوتر، وإنما له علاقة بالقرار الذي اتخذته فرنسا في رسالة أرسلتها إلى المملكة المغربية تعترف فيها بمغربية الصحراء، وهذا هو الذي أثار حفيظة الجزائر. وما دام أن هذا المشكل هو الجوهر بالأساس، فأعتقد أن التوتر سيبقى محتدما إلى أن تجد الجزائر وفرنسا حلا متبادلا. هناك مصالح كبرى بين فرنسا والجزائر، هل ممكن أن تتأثر هذه المصالح؟ بالطبع نعم، نعرف جيدا أن من شأن هذه التوترات أن تفرز عن كثير من المشاكل الاقتصادية بعد أن كانت مشاكل سياسية بالأساس، ونعرف جيدا أن لفرنسا والجزائر مصالح متبادلة، سواء بالنسبة لفرنسا فيما يخص صادراتها إلى الجزائر، وخصوصا أيضا بالنسبة لرجال الأعمال وأيضا السياسيين الذين لديهم عقارات والكثير من المصالح الموجودة بفرنسا. وبالتالي فهذه ستكون أيضا ضمن ما يمكن أن نسميه بتصفية حسابات مستقبلا لو تطور الوضع إلى حد بعيد. نعم، هناك تصريحات فرنسية متضاربة بين وزير الخارجية الفرنسي وأيضا وزير الداخلية. على ماذا ينم هذا الأمر؟ حسب التقرير الذي استمعت أو أصغيت إليه قبل قليل، بطبيعة الحال في فرنسا عندما يتم ترحيل مهاجر جزائري فإن السلطات الفرنسية تخبر القنصلية الجزائرية بذلك، ويتم الإعداد للترحيل على الأقل 15 أو 20 يوما قبل عودته أو قبل إعادته إلى الجزائر. وهذه المسألة هي عادة ما يتوافق فيها الطرفان، أي السلطات الفرنسية والقنصلية الجزائرية بفرنسا، وهذا هو الذي غاب عن ما شاهدناه مؤخرا، أي أن الترحيل كان مفاجئا، وبالتالي فالمسألة هي مسألة قانون قبل أن تكون أي مسألة أخرى سواء سياسية أو دبلوماسية. نعم، ولكن أنا سألتك عن الموضوع، هل هناك بالفعل ما يتم تداوله بأن هناك تباين ما بين الداخلية والخارجية الفرنسية حول هذا الأمر؟ نعم، بطبيعة الحال التباين موجود ما دام أن التوتر حدته زادت، فالتباين يعني بخصوص موضوع ترحيل المهاجرين الذي هو الآن محور الصراع القائم. نعم، هناك من يعتبر بأن ما يجري الآن من أزمة، والتي أنت ذكرت بأن أساسها هو نوع من الاعتراف الفرنسي بصحراء بأنها للمغرب، هل هذا يسجل على أنه كما يقول البعض فشل من الرئيس الفرنسي في إدارة ملف الجزائر؟ نعم، بطبيعة الحال هو فشل باعتبار أن فرنسا كانت وسيطا بين المستعمرات القديمة أو وسيطا بين المغرب والجزائر وتونس، وهي تعتبر أيضا الطرف الحيادي في مثل هذه المواضيع. وبالتالي فإن الجزائر باعتبار أنها تنظر إلى ملف الصحراء الغربية على أساس أنه ملف استعماري لابد من تصفيته، وتدخل فرنسا في آخر
المطاف يعيد إلى الواجهة استعمارية فرنسا. وهذا هو الإحساس الذي شاهدته يعني منذ 3 أشهر، أي أن تأجيج العاطفة القديمة أو العاطفة المشتركة لدى الجزائريين هو الذي جعل من هذا الأمر يزيد تعقيدا. نعم، ما هي خيارات الرد الفرنسية في حال استمرار هذا التصعيد؟ الخيارات الفرنسية في الأساس هي خيارات عقلانية، وبالتالي لابد أن تعود الأمور إلى صوابها من جديد، لأن النظر العقلاني هو الآن الأهم كمحور في معالجة مثل هذه القضايا. ونعرف جيدا أن العلاقة بين فرنسا والجزائر كانت دائما تشوبها الكثير من الحساسيات. نعم. ولكن الملف الذاكر الذي تم إنجازه بين الجزائر وفرنسا كان من شأنه أن يثبط هذه الحساسيات، ولكن للأسف الشديد مع اعتراف فرنسا بمغربية الصحراء فأعتقد أن هذا هو الذي محى ملف الذاكرة عن كامله. نعم، معلومات عن مفاوضات بين الحكومتين، هل تسرب لكم أي تفاصيل؟